السلام عليكم. في هذا la vidéo غادي نتكلموا كيفاش يمكن لينا نخدموا في l'AutoCAD 2006. مثلا عندنا هاد dessin هذا، كيفاش يمكن لينا نرسمو هنا؟ اشنا هما les barres d'outils اللي غادي نستعملو؟ اولا غادي نبداو بال premier cercle اللي على برا. غادي نمشي غادي ناخد cercle هذا هنايا، clic هنا، غنجي غنشوف انا فين بغيت نحط ال cercle ديالي. مثلا غادي نديرو هنايا، غادي نمشي للعبار اللي بغيت. مثلا ندير مثلا لا بغيت نعاود كندير répéter cercle باش ندير ال cercle الثاني اللي داخل. غادي نمشي l'axe centre، غادي ندير ثاني ال cercle شحال بغيت عندي، واش قد هكذا ولا هكذا، شحال ما بغيت انايا. كندير ثاني répéter cercle، كناخد تاني ال cercle اللي بغيت. مثلا هنا دوك اللي عندي انا دابا دوك الصغار غنديرهم هنايا. دابا بلا ما غندير répéter cercle، كنجي كنكليكي على بحال ال bouton échappe كاين هنايا. دابا عندي، دابا خصني ندير l'axe. هاد l'axe هذا سميتو mixte fin، غادي نمشي غنبدلو من هنايا. ها هو هذا axe، غادي نديرو هنايا الوسط. غناخد اولا ligne، غادي نجي هنا الوسط ونديرو نطلع الفوق حتى هنا تقريبا ونردو هنايا entrée. دابا باقي ليا les cercles ثلاثة الاخرين. دابا باش انا غادي ندير وحده هنا وحده هنا، غادي ندير واحد الطريقة سهلة يديروا en même temps. غادي نمشي هنايا غادي نكليكي على réseau. اول حاجة غادي ناخذ دوك النقاط احداثيه ديال X Y، كنكليكي هنا كنجي نكليكي في l'axe. اول نعدي nombre total des éléments 4، angle décrire 360. اولا تاني حاجة غنشوازي des objets اللي عندي. هذا كنخرج برا كنكليكي على ال bouton droite، كندير هنايا اول ندير OK. خاصني ندير polaire réseau polaire بحال هكذا، كندير OK. عندي ال dessin اللي عندي هنايا كاين هنايا. ومن بعد غادي نتكلموا ان شاء الله كيفاش يمكن لنا نديرو هنايا هاد les diamètres 50 و les diamètres 100. هذا هو ال dessin ديالي. مع السلامة في حلقة قادمة ان شاء الله.